مرحبا أعزائي بكم في حلقة اليوم في أغب أمو en retard. Recopie les titres histoire, pages 8 et 9. إذن en retard, premièrement écrire. إذن on va écrire la lettre R. إذن غادي نكتبو R. إذن شوفوا كيفاش نكتبو R. إذن كنطلعو كندورو وكنهبطو ونطلعو. إذن هادشي اللي غادي نديرو هنا. إذن كنطلعو نيشان R وكندورو دورة ونطلعو وعاد نهبطو نيشان وندورو. فوالا تخي بيان. دونك يلا حاول تكتبها شويه كورسيف. يلا كتبيها كورسيف. يلا سير. واخا اذا كنطلعو نيشان كندورو. برافو. اذا هادي هي يلا. فوالا تخي بيان. دونك راه كتعلمي مزيان. برافو. فوالا تخي بيان. فوالا تخي بيان ماشي مشكل. اذا حنا بريميرمون كنتعلمو نكتبو تخي بيان. نمشيو للبارتي الثانيه. اذا نعاودو نكتبو يلا شي ان بو كورسيف. يلا اوب. فوالا تخي بيان. اذا ماشي مشكل. خسرتيها شويه ماشي مشكل. فوالا برافو. اذا تخي بيان. مزيان. ماشي مشكل. مزيان. اذا خاصنا نكتبوها ديما بين كاروات. اذا بين كارو الاول وكارو الثاني. فوالا برافو. اذا غا ر à côté de A on lit ra. Ra R A. فوالا ملي كنسالي من كنلصق عليها فويال فوالا وكنقراها غا. برافو. اذا ولا فويال غا. مزيان. برافو. اذا لا فويال تعلمنا نكتبو في لا بروميير ليسون. فوالا غا غا. برافو. غا. برافو. و نقراوها غا. et A. On va liser ensemble A. Ra. إذن re ta ر. غطار. ما كنقراوش هادي ما كنقراوهاش. غطار. غطار هي تأخر أو لا متأخر. غطار. إذا نكتبو غطار. غ. نعاودو نكتبو خط رقيق. غ أ غ تا غطار. غطار. إذن واحد إلا جا معطل كنقولولو vous êtes en retard. إذا نتا راك معطل. غطار. برافو تخي بيان عليك. إذا عاود اكتبيها غطار. غ قرايها غ تا غطار. غطار. برافو. غطار. مجموعة تنادينا. إن المجموعة تنادينا ونحن لسنا مسالين. غ طار. غطار. غطار. غ طار. غطار. إذا سالينا من الغطار. تخي بيان.
retard. Maintenant, on va écrire R majuscule. On va commencer par le point rouge, ou bien le point vert, le point vert, après le point rouge. Et dans le point vert, on a vertical, point vert, voilà, comme cela, كندورو. Ou le point rouge, كنديرو هكا le point rouge, ندورو نقيسو le point vert. نديرو واحد ديمي تور، فوالا ماشي مشكل. الاولى صوبناها خطأ ماشي مشكل، مي الثانية خاصنا نصاوبوها مقادير، الثانية صاوبوها مقادير. هوب فوالا فوالا تخي بيان. دابا وليتي صاوبتيها مزيانة، برافو، تخي بيان. فوالا زيد عاوديها. هوب فوالا لو روج. هوب نقيسو الخضر. هوب نجيو هنا ندورو نهبطو نيشان ونديرو فوالا برافو. دابا وليتي كتعلمي تكتبي ار تخي بيان ماجيسكول، برافو ماشي مشكل. ار ماجيسكول فوالا، هادي صاوبتيها مزيانة، برافو عليك، تخي بيان. دونك نمشيو نكتبو لو مو سويفون. اذا نبداو ار ماجيسكول. يلا هوب حنا قلنا كنبداو من الاول، من الاول، هذا هو الاول. اذا كنديرو من هنايا كنعطو نيشان كندورو، و ابري عاد كنديرو الدورارة. فوالا تخي بيان، كنهبطو نيشان تخي بيان. يلا تخي بيان، برافو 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 عليك. فوالا برافو، تخي بيان. فوالا فوالا مزيان، تخي بيان. اذا كتبنا ار ماجيسكول، دابا غادي نكتبو ريم ريم ريم. بما ان النون بروبر، اذا كنبداو بالماجيسكول، توجور بالماجيسكول. ريم ار، ملي كنساليو من ماجيسكول كنديرو اي، ابري كنديرو ام، ريم. مزيان. لو كولور، لا ار، برافو ار، ري، ريم. مزيان. ار، ريم. مزيان مزيان مزيان. اذا هذه اكريتور حنا كنتعلمو كاملين مزيان مزيان. ملي درتي مجهود بحال هكا راكي مزيان، تخي بيان. المهم انك كتعلمي تكتبي ار. اذا ار كتكتبيها مزيان، الله يعطيك الصحه. C'est la première fois que tu écris R, RIP, donc c'est beau, c'est مزيان. Pour nous, c'est مزيان. Voilà. RIM, très bien. RIM, bravo. إذا نمشيو la partie 2. إذا recopier ريم et en retard. ريم et en retard. إذا ريم هي معطلة en retard. إذا recopier، إذا نعاودو نكتبوها ريم en retard. إذا R، إذا R ريم ريم. Voilà, إذا ريم et en retard. ريم et en retard. ريم et هي
متأخرة. إذن ريم et en retard. برافو عليك. إذن ريم en retard هي مالها ريم متأخرة. برافو. en retard. Très bien. نمشيو للديرنيير بارتي. Troisièmement, écoute et écrire. إذا نسمعوا لي شنو غادي نقول باش نتوما تكتبوا. إذا vous l'avez écrit شنو ريم. إذا ريم R majuscule parce que c'est un nom propre. R, bravo. I, rime, M. Bravo. Rime. Et then écrit le mot ra. Voilà. Et then on va écrire ra. R. Après R. A. Ra. Très bien. Un petit tiret. On va écrire retard. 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 Bravo. Retard. Très bien. Retard. Bravo. Barak. Et sur la page numéro 9. Quatrièmement, avec les 4 lettres ci-dessus, forme et écris toutes les syllabes que tu veux. أي syllabe بغينا غادي نكتبو à partir de cette lettre, 4 lettres. إذا عطاونا première syllabe c'est ma, la deuxième c'est mais, la troisième c'est ra, quatrième c'est ri, cinquième c'est e, Barak. L'exercice suivant. Question 5. Écris les mots ci-dessus en remettant les lettres dans l'ordre. إذا هنا غادي نكتبوا الكلمات ولكن خاصنا نحولوا الحروف بالترتيب. إذا نحولوهم من الترتيب ديالهم باش نحصلوا على كلمة. إذا عندنا A S A A R. إذا A S A. إذا Sarah. إذا on va écrire ça Sarah. إذا هذه سارة. إذا سارة كتبدا توجور بماجيسكول S Sarah. Très bien. إذا نمشيو للإكزرسيس لو مو الثاني. عندنا A E M S. إذا شكون هو الكلمة اللي نقدو نديرو بها هاد الحروف؟ فوالا سامي. Très bien. سامي. مي. برافو عليك. إذا نقدو نكتبو سامي. مزيان. إذا الكلمة الثالثة عندي تي إي ال. إذا نقدو نكتبو شنو؟ تيلي. برافو. تيلي. إذا تيلي تي ماجيسكول تعلمنا نكتبوها. برافو. إذا تيلي. تري بيان. إذا تيلي. برافو. إذا غادي نمشيو نشوفو لي زيماج وكل ايماج خاصنا عندنا الكلمات غير مرتبة الحروف وغادي نرتبهم باش نحصلو على الكلمة. عندنا الايماج بريمير ايماج, الدوزيام ايماج, troisième image. Très bien. إذا نمشيو للبريمير ايماج. عندنا A S D E
R. Voilà. إذا premièrement c'est غاديس غاديس غا غا ديس. شنو هو غاديس بالدارجة ديالنا؟ شكون اللي عارفو؟ غاديس هو اللي كنقولوا له حنا الفجل، راه كنديروه في الشلاضه، هو هذا غاديس. هنا عندنا سيتون بورت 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 بور بورت تري بيان. هذا سي ان غونار. غونار هو الماكر، الثعلب الماكر. غونار غ غنا غنار غنار ما كنقراوش الدي. غنار. برافو très bien. إذا sixièmement écrit les titres des 4 premières histoires de Sarah, Sami et leur âme. إذا المطلوب مني أنني نكتب عناوين ديال الفقرات السابقة ديال سامي وسارة et leur âme. إذا هاد الفقرات، إذا أولا قرينا لا غونتخي، ثانيا قرينا اون مينوت، تخوازيام قرينا لوي سي تيلي، والديغنيير هي اللي كنقراوها دابا اللي هي اون غوتار. إذا جو تو ريميرسي بوكو ميزامي، à la prochaine إن شاء الله.